الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، أسأل الله العلي العظيم بأسمائه وصفاته أن يغفر لي ولكم وأن يتجاوز عني وعنكم، إنه على ذلك قدير. أيها الإخوة، من جمال هذا الدين الإسلامي أنه رتب العلاقات مع البشر، وعلاقتك في هذه الحياة الدنيا هي مرتبطة بأمرين: علاقة مع الله عز وجل، وعلاقة مع ما خلقه الله عز وجل وأوجده في هذا الكون. فإذا عرفت وعلمت علم اليقين قدر العلاقة مع الله، عرفت حقيقة العلاقة مع ما خلقه الله عز وجل في هذا الكون. بعد علاقتك مع الله وكمالها تأتي أعظم علاقة مع المخلوقين، وهي علاقتك بمن؟ بعد الله، علاقتك بأبيك وأمك، لأنها تأتي في المرتبة الثانية بعد علاقتك مع الله، لأن الله عز وجل قرنها بالعبودية: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ثم تأتي بعد ذلك العلاقة الزوجية، وهو مدار حديثنا في هذه الدقائق. العلاقة الزوجية أمرها عظيم جدا، والكون المجتمع كله كيف جاء المجتمع؟ كيف جاء هؤلاء الناس إلا عن طريق العلاقة الزوجية؟ الله عز وجل خلق آدم في الجنة، ومع أنه في الجنة وأعظم مكان، وهل هناك أجمل من الجنة؟ ليس هناك. ومع ذلك استوحش آدم، فخلق الله له حواء وأنزله إلى الأرض، وجعل هناك الذرية لكي يحيا به هذا العالم الأرضي. إذن المجتمع كله مكون من حياة زوجية. ولهذه العلاقة الزوجية قواعد أساسية ينبغي أن نعلمها علم اليقين، وهي أحكام لكي نعرف قدرها. من هذه الأحكام في العلاقات الزوجية أن تعلم أن هذه العلاقة ميثاق غليظ، ميثاق غليظ. وكلمة الميثاق الغليظ وردت في القرآن الكريم في 3 مواضع. وردت في 3 مواضع الميثاق الغليظ. فورد الميثاق الغليظ في حال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، حيث أخذ الله عز وجل عليهم الميثاق في تبليغ رسالته: وإذ أخذنا من النبيين ومنك أي محمد ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. بلغوا الرسالة. الموضع الثاني الميثاق الغليظ على بني إسرائيل اليهود، أن يقوموا بما أمرهم الله عز وجل. قال سبحانه: ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم، إلى أن قال سبحانه: وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ثم في موضع ثالث وهو موضع الحياة الزوجية: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. إذن الحياة الزوجية مبنية على ميثاق غليظ، وجعل الحياة الزوجية ميثاق غليظ دلالة لماذا؟ لأهميتها وللمحافظة على الأسرة، ولكي يعلم الزوجين الذكر والأنثى أن ما بينهما ليست عبارة عن علاقة بسيطة، وإذا حصل الخلاف بسيط أطلقها، وإذا حصل خلاف من الزوج كذلك أتركها. لا يا إخواني، لما نستشعر أن ميثاق غليظ خلاص بينك وبين زوجتك عهد، وبين المرأة وبين زوجها عهد مبني على ميثاق من الله عز وجل أن يقوم كل واحد منهما بحقوق الآخر. إذن أول أحكام العلاقة الزوجية أنه ميثاق. من الأحكام العلاقات الزوجية أنه آية من آيات الله، آية
الآن لما نشوف السماوات مخلوقات ما هي آية، ترى الزواج آية. ومن آياته، الله عز وجل يقول ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الرجل بطبيعته يميل لمن؟ للمرأة، والمرأة بطبيعتها تميل للرجل، فطرة الله التي فطر الناس عليها. ولكن هذا الميل ضوبطه الله عز وجل بضوابط. الذي بينك وبين المرأة عدة علاقات. أول هذه العلاقات علاقة إيش؟ الأمومة والأبوة. عندك علاقتك بمعن من طرف أبيك إيش؟ عماتك، جداتك، وما يتعلق من طرف الأب وإن تعلوا أو نزلوا. ومن علاقتك مع المرأة من طرف الأم، أمك قد تكون أمك، قد تكون أختك، قد تكون إيش؟ جدتك، وما يتعلق بذلك. ولك علاقة مع المرأة من طريق الحياة الزوجية، زوجتك وابنتك وما يتعلق بذلك. ولك علاقة مع المرأة بأنها أختك المسلمة، تحافظ عليها كما تحافظ على أختك المسلمة، أختك التي من لحمك ودمك، فتأتي لها بالحقوق. إذن آية عظيمة أن جعل هذه المرأة وجعل هذا الرجل ما بينهم أي علاقة. فلما يحصل عقد القران إيش يصير؟ إيش يصير؟ ألفة، محبة. فهذا هو الحكم الأول من أحكام العلاقات الزوجية، أنه آية. من أحكام العلاقات الزوجية أنه سكن. لماذا تتزوج؟ ولماذا المرأة تتزوج؟ وهذا سؤال أنا أقول لكل أب أو لكل أم أو لكل شاب أو لكل شابة، قبل أن يأتي الزواج لابنتك أو لابنك، أو الشاب يريد أن يتزوج أو الشابة تريد، لابد أن يسألون هذا السؤال: لماذا أتزوج؟ لماذا تتزوج؟ الأغلب عند الناس يقول الزوج يسوي، الأغلب قال يا أخي عشان يكون عندي بيت وأستقر ويكون عندي أولاد عشان يمسكون اسمي فيما بعد، صح؟ الأغلب عندهم خلاص. ولذلك تجد البعض إذا لم يأتيها أولاد على طول سرعان ما قد يفك المرأة، وقد يصير بينه قال له فكها ما في، خلينا ناخذ واحدة يجيك أولاد منها. خطأ يا إخواني. ليست العلاقة ما بين الزوجين أولاد، لأن الله عز وجل قال في كتابه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. هي سكنة، استقرار، طمأنينة. خلق الله عز وجل حواء لآدم في الجنة لكي يسكن لا يطمئن لها. فلما تعرف أن زوجتك أنها سكن واطمئنان واستقرار، الأولاد إن كان أتوا فهذا فضل من الله عز وجل، إن لم يأتوا الأولاد فهذا قضى الله قدره. ولذلك قال الله عز وجل: يهب لمن يشاء إناث ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا يجعل له أولاد بنين وبنات ويجعل من يشاء عقيم. فالحكمة من الحياة الزوجية يا إخواني السكنة والاستقرار والطمأنينة. إذا صار هناك سكنة واستقرار وطمأنينة حصل هناك إيش؟ الألفة والمحبة والخيرية. ولذلك قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم لمن؟ لجيرانه، لربعه جماعته، للشباب اللي بيطلع، لمن؟ قال من؟ لأهله. يا إخوان عندنا إشكالية أن علاقتنا مع زوجاتنا ما فيها طمأنينة وسكينة وسعادة. تجدنا مع زملائنا وفي الرحلات الابتسامة، البسطة، المعونة، شبة الضوء، طبخ الغداء والعشاء والنار، وتجد بسم الله ما شاء الله تبارك الله. وإذا أتى عند زوجته أخذ يتعالى وأخذ يستخدم معها أسلوب الأمر والنهي، وهذا خطأ يا إخوان، ليس من الحياة الزوجية. الونعم حقيقة. وإذا أنت تريد أن تعرف من هو الرجل، وإذا تريد أن تعرف من هي المرأة، اسأل عنهم في حياتهم الزوجية. ليش؟ لأنها محل احتكاك. الآن لما يمرض الرجل ويعمل عملية بسيطة أو لا قدر الله كسر، من اللي يقوم معه في بيته؟ من هو؟ زوجته. طيب الشباب والزملاء والأصحاب والأقارب: السلام عليكم، كيف حالك يا فلان؟ والله أبشرك طيب، الله يعطيك العافية، تبي تتمنى شيء؟ قال الله. ولما تتألم ولما تتوسخ ثيابك من يغسلها؟
من هو الذي يحملك؟ من هو الذي يدك دورة المياه؟ من هو أشياء كثيرة. من هو إذا كبر سننا ورق عظمنا وأصبحنا لا نعي؟ من هو اللي يقلبك يمنة ويسرة؟ من هو اللي تصبر عليك؟ من هذه المرأة؟ زوجتك هذه اللي ترعاك. فينبغي للإنسان يكون عنده خيرية لأهله كما كان حال النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع زوجاته، حتى أن عائشة رضي الله عنها كانت تغار من خديجة وفاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى مع خديجة لما ماتت، كان يكرم صاحباتها. ليش؟ وفاء لها. هذا هو حقيقة التعامل، لأنها آية ولأنه ميثاق غليظ بينك. أنت كما أنك تتعبد الله في الصلاة، فأنت تتعبد الله فين؟ مع زوجتك. وخير العبادة بعدما افترضه الله عز وجل عليك العبادة المتعدية النفع. كيف عبادة متعدية النفع؟ يعني اللي تستفيد منها أنت وتفيد بها غيرك، كالعشرة الزوجية. لما تتعامل زوجتك وأولادك هذه عبادة لك، أخذت أمر الله عز وجل وأفدت زوجتك وذريتك. لما تتصدق بالمال فيها نفع، صح؟ عبادة هي، نفعها لك أجر ونفعها لغيرك تستر أخيك المسلم. إذا عرفنا أن الحياة الزوجية مبنية على الميثاق وأنها آية وأنها سكينة واستقرار، كانت هناك الخيرية كما أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأختم أيها الإخوة فيما يتعلق بالأحكام العلاقات الزوجية. إذا حدث هناك خلاف، ما هو الحل؟ الله عز وجل ذكر في ذلك في كتابه، ولذلك أنا أقول لنتمسك بكتاب ربنا وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، هما المصدران الأساسيان في ضبط العلاقات وفي الاستقرار والطمأنينة. لأنهم إيش؟ لأنهما معصوم ما في خلل، ما في، كل كلام البشر مردود عليه. ما وافق كلام الله وكلام الرسول صلى الله عليه وسلم أخذنا، ما عارض ذلك ذهب. ولذلك قال الله عز وجل في حال الرجل إذا وجد من امرأته بدت عند الشكوك: واللاتي تخافون نشوزهن. قال تخاف، شوف مقدمات، يعني أنت والله بديت المرأة زوجتك تغيرت عليك، صار في أشياء كثيرة ما عاد تسولف معك، إذن هنا عندك خوف، إذن لابد تعالج الموضوع. ما تقعد تسكت ولا ما تدري عن الموضوع إلا تكبر القضية وتعمل. واللاتي تخافون نشوزهن، فماذا قال الله؟ فعظوهن. اجلس مع زوجتك، شوف ايش الخلاف، هل أنت المقصر ولا هي المقصرة؟ لأن قد بعض الأزواج هو المقصر، كما جاء في موضع آخر في حال النساء: وإن امرأة خافت من بعلها من زوجها نشوزا أو إعراضا. ترى الخلاف قد يحدث من الطرفين. قد الرجل يشوف بامرأته بوادر أشياء ما عجبته، هنا لا يعمل نفسه زي ما يقولون هو الأسد والأمر ونهي، لا، قال الله فعظوهن. والموعظة دائما تأتي بماذا؟ باللطف. اجلس مع زوجتك جلسة مصارحة. كيف كانت حياتك أيام الملكة؟ كيف؟ صح؟ نظهر الحسن. كيف كانت علاقتك أيام ما تقدم الهدايا وزي ما يقولون شطة الملكة وتؤثث البيت وتروح أنت وياها وتأخذون كذا وبسطة؟ اذكر هذه الجميل، اذكر هذا الأمر، راجع هذه الحسابات. إذا شفت من زوجتك نفور أو نشوز اجلس معها وعظها. إيش السبب؟ إذا القصور منك فينبغي أن تعدل، إذا القصور منها فينبغي أن تعدل. ولذلك ينبغي أن يكون هناك تنازلات. ولذلك قال الله عز وجل: واللاتي تخافون. إذا مقدمات، ينبغي الإنسان أن يكون عنده نظرة تأمل في حياته الزوجية مع أولاده وزوجته. قال في حال المرأة: وإن امرأة خافت من إيش؟ بعلها نشوزا إيش؟ فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. هذه الآية نزلت في من؟ تعلمون من نزلت فيه؟ في سودة بنت زمعة زوجة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حتى لا يأتي أحد، هذا بيت النبوة.
وأقول لكل امرأة رجل ولكل امرأة اسمعوا لهذه القصة. هذه سودة بنت زمعة لما كبر سنها صارت كبيرة، خافت أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يطلقها، خافت، لأن قد تكون بعض النساء لا تستطيع أن تقوم بحق زوجها، ماذا يجب عليها؟ يجب عليها أن تكون إنسانة فاهمة، تتنازل عن بعض الأمور، تقدم له ما يعوض عن هذا الشيء اللي ما استطاعت أن تقدم له. فماذا قالت سودة؟ قالت يا رسول الله، ذهبت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت يا رسول الله إني كبرت وإنني أترك ليلتي لعائشة. شوف يا أخوان كيف التنازلات. لماذا قالت عائشة؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم رأت من النبي صلى الله عليه وسلم أنه يحب عائشة كثير، فتنازلت بليلتها خوفا من أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يطلقها، لكي تثبت على إيش؟ على كمال إيش؟ زواجها مع النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك وهذا الأمر ما أنزل الله عز وجل القرآن إلا لقدوة لنا. كذلك المرأة ينبغي إذا رأت أنها مقصرة في حق زوجها أو أنها لا تستطيع أن تقدم تنازلات، وكذلك الرجل، كذلك إيش؟ الرجل إذا لا يستطيع أن يقف بحق امرأة يعني أن يكرمها، أن يقول لها. المصارحة في الحياة الزوجية مطلب. بعض الناس أن ما يعرف نفسية زوجته وهي ما تعرف نفسية زوجها. كيف النفسيات؟ ترى هذا معرفة النفسيات حتى يا إخواني في بداية الحياة الزوجية. بعضهم حار والمرأة حارة، أي شيء على طول زي ما يقولون تبق بينهم، وهي نفسية كذا طبيعة. أنت أولادك في بيتك، أنت أولادك في بيتك، أولادك وبناتك يختلفون في النفسيات، صح؟ واحد منا تقول له كذا على طول زعل، ولكنك أب أنت تعرف تقول ما عليك والله فلان حرق ما عليكم بيرجع اصبروا عليه. كذلك الزوج والزوجة ينبغي أنك تعرف إذا زوجتك حارة وأنت حار، فإذا حصل هناك خلاف اخرج اهدى. إذا كانت الزوجة باردة والزوجة حار فينبغي أن يكون فهنا الأمر جميل، ولكن ليس ذلك البرود الذي يجعل هناك إيش؟ إخلال بالحقوق، وليس هناك إيش؟ يعني انفعال يخل بالحقوق. ولذلك معرفة النفسيات مطلب، ولذلك تنازلت بحقها إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وكذلك المرأة إذا حصل منها أنها قد يكون بقائها مع زوجها أنها قد إيش؟ تكسب إثما، فيحق لها في هذه الحال تكسب إثم، ما عاد قدرت وحاولت أن تتنازل له بتنازلات ولكن ما أرضيه، يقول لا يبغى الشيء كذا كذا، ففي هذه الحال لها أن تشتري نفسها وأن تعوض نفسها وهو بالخلع. وش رأيكم في الخلع؟ زين ولا مو بزين؟ إيه نخاف منه ولا ما نخاف منه؟ يا إخواني ترى شرع الله. امرأة ثابت بن قيس، والحديث في صحيح البخاري، امرأة ثابت بن قيس جاءت إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقالت يا رسول الله ثابت ابن قيس أما إني لا أعيب عليه لا خلقا ولا دين. شو مدحته، تقول زوجي ثابت بن قيس والله ما في عيب لا في خلق ولا دين، ولكن أكره الكفر في الإسلام. ايش معنى كلامها أكره الكفر والإسلام؟ تقول ما قدرت أنا والله ما كرهته، ما عاد قدرت أنني أقوم بحقوقه، وأخاف أني لو بقيت معه أنني قد أكسب إثم. الصراحة مطلب يا إخواني. أنت إذا المرأة ما عاد تريدك وأنت ما عاد تريدها ليش تتعلق زيادة؟ ولماذا ترغمها؟ ولماذا تقول لا والله لا أكسر خشمها، ما عليك تستاهل، هذا الحريم طلع ونزلوا وسووا، لا يا أخي ما يجوز لنا شرع، هذا الكلام ما يجوز. كل إنسان محاسب على عمله، لا نتهم الناس، انتبهوا لا تتهمون الناس، لا امرأة ولا رجل، كل الناس فيهم خير. حتى لو رأيت واحد صاحب معصية لا تتهمه، احذروا أنت تحذرون أن تقيمون الناس، ما فيها خير ما في خير، من قال لك؟ ايش دراك؟ الله اللي يعلم. قد ارتكب أنا معصية لاجتهاد عندي أو لغفلة علي أو لهم أو غير ذلك، ولكني تبت، رأيتني في معصية وتبت، تاب الله عز وجل عليه، ليش تحكم علي بعدم الخيرية؟ فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم أتردين له حديقته؟ تخيلوا يا إخواني أمهرها حديقة بستان في ذلك الزمن، وين الحديقة وين؟ قالت نعم يا رسول الله.
فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم، دعا ثابت بن قيس وقال له وقال رد لها حديقتها وطلقها طلقة واحدة. فردت له حديقته وطلقها. وهذا جواز الخلع في الإسلام. ولذلك أيها الإخوة، ختام كلمتي إليكم، ينبغي لنا أن نعلم أن الحياة الزوجية علاقة مقدسة، علاقة جميلة، ينبغي أن نعرف أنها استقرار، أنها طمأنينة. ينبغي لنا في هذه النعم التي ننعم بها أن نرتب أوضاعنا، وينبغي لك أن يكون لك جلسة دورية مع زوجتك. أنت لا متزوج لك 10 سنوات أو 20 سنة، حتى الزوجة اجلسوا أنت وإياها جلسة. بعد مرور 5 سنوات، بعد مرور 2 سنين، كيف أنت؟ ما هي الأشياء التي لاحظتي عليها؟ هل عندي تغيرات؟ ترى هناك تغيرات تأتي في الإنسان، قد يكبر الإنسان يأتي ضغط، يأتي سكر، صح؟ تتغير وضعه، لابد تعرف المرأة. كذلك المرأة قد تمر بها أمراض، قد تمر بها أوجاع، قد تمر بها فقد والدها، فقد والدتها، فقد إخوانها. ينبغي أن يكون عندنا جلسة مع زوجاتنا من فترة إلى أخرى لنعيد ترتيب أوراقنا، ولنعرف مقدار هذه الحياة الزوجية وميثاقها الغليظ، وأنها آية من آيات الله، وأنها سكن وطمأنينة، لكي نعيش الحياة الخيرية التي أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله خيركم خيركم لأهله. أسأل الله العلي العظيم كما جمعني وإياكم في هذا المكان المبارك أن يغفر لي ولكم، وأن يتجاوز عني وعنكم، وأن يرينا وإياكم الحق حقا وارزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أسأل سبحانه وتعالى أن يديم على هذه البلاد أمنها وإيمانها واستقرارها، وأن يوفق ولي أمرنا ونائبه لما يحب ويرضى، ويأخذ بنواصيهم البر والتقوى، ويرزقهم بطانة صالحة راشدة. كما أسأل سبحانه وتعالى من نسق لهذه الكلمة من الجهات المختصة والقائمين على هذا المسجد المبارك، ومن نشر ومن صور ومن أعان على هذه الكلمة، أن يجزاهم عنا خير الجزاء، وأن يبارك لهم في أعمالهم وذرياتهم، إنه على ذلك القدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.